هو جريمة، ويجب علينا أن نبذل كل ما نستطيع لكي يمثل المجرمون أمام العدالة الليبية، لأن الجريمة وقعت في ليبيا وهي ضد ضحايا، ضد أصدقاء، ضد دبلوماسيين من دولة صديقة. أرجو أن يكون هذا الأمر واضحا للجميع. شكرا. تفضل سيد سفير. Question to you? Yeah. Sorry. I thought you were going to answer for both of us. I thought you were going to answer both our questions. I forgot his question even to me. The question is whether this relates to Benghazi. Yeah, of course. Well, I mean, you've answered that already. Of course, yes. I mean, obviously, the issue of Benghazi remains an important priority for the United States. But for us to resolve this crime against our country, against our embassy, and against the families of the victims of Chris Stevens and Sean Smith and the others who were killed there. But it goes far beyond that, because it really is part of our overall commitment to helping Libya build and sustain the kinds of institutions that will help it to be a supportive partner, not only in cases like this, but in cases of international terrorists or people who may transit or live in Libya, because ideally we want to work with the government of Libya to apprehend and try criminals, either in Libya or in the United States or wherever they may be found, according to international law and international norms. So yes, obviously addressing our issue in Benghazi is extremely important, but it goes far beyond that to really working to partner with Libya to help it become a full partner in terms of prosecution of the law, and for all Libyans to live in a state that's capable of bringing to justice those who are guilty of crimes within Libya. This is natural. Second question, سؤال ثاني قناة النبأ. وينه؟ قناة العاصمة ومؤيد صحفي. سؤالي موجه إلى سعادة الوزير. بدك تحطه بالنص. كل واحد يروح بأربعة ولا يلا ست. اكسلنت. لا اله الا الله. تفضل. ما هو العدد، ما هم الناس المقصودين بالتدريب في البحث الجنائي ومكافحة الجريمة، وكم عددهم وأين سيتم تدريبهم؟ هذا الشق الأول من السؤال. الشق الثاني من السؤال، فهناك مساجين ليبيين في دولة العراق. ماذا عن مصيرهم؟ بالنسبة للسؤال الأول، هذا ما وقعنا اليوم هو إعلان نوايا سيتبعه التنفيذ، ولا يتعامل مع التفاصيل بقدر ما يتعامل مع الإرادة. أن الولايات المتحدة وليبيا تريد وأفصح عن الإرادة بدعم ليبيا في مجال بناء القدرات للتحقيق والتعامل مع القضايا الجنائية بالشكل العلمي الصحيح وبفاعلية وبسرعة، بحيث يرتفع مستوى الأداء إلى المستويات التي تسمح لليبيا بأن تكون فعلا دولة قانون وعدالة واحترام لحقوق الإنسان. هذا النوع من الدولة التي يرتضيها الله، يرتضيها الناس، ويريدها الليبيون بحرتهم. بالنسبة لمسألة المساجين في العراق، نحن على تواصل مع الحكومة العراقية على جميع المستويات. السيد رئيس المؤتمر الوطني اجتمع مع نائب الرئيس العراقي في الكويت منذ أيام وبحث معه هذا الأمر. كذلك تواصل السيد رئيس الوزراء مع السيد المالكي رئيس الوزراء العراقي، وتواصلنا وكاتبنا السيد وزير العدل العراقي السيد حسن الشمري، وهو رجل حقوقي ويتفهم الكثير من المسائل التي تهم البلدين في هذا الأمر،
وموقفه جيد. وكذلك الأمر بالنسبة للسيد وزير الخارجية العراقي. الخارجية الليبية والشؤون القنصلية بذلت جهدا جبارا في هذا الأمر، ولا بد بهذه المناسبة أن أثني على المجهود الذي قامت به الشؤون القنصلية والسفارة الليبية في العراق في هذا الأمر. للأسف وقع حدث يتعلق بإعدام أحد الليبيين في العراق المحكوم عليهم، ويبدو أن هذا وقع تحت ظروف معينة. فالسيد رحمه الله عادل الزوي أعدم في العراق. هناك السيد عادل الشعلالي الذي ولله الحمد تمكنا من استصدار قرار من مجلس القضاء الأعلى في العراق بوقف تنفيذ حكم الإعدام. بالنسبة للذين لديهم تهم أبسط مثل دخول دون تأشيرة أو الذين لديهم أحكام أقل من الإعدام سنوات من السجن، نسعى لإبرام اتفاقية ثانية مع الحكومة العراقية لكي يقضوا باقي المدة في ليبيا أقرب إلى أهلهم حتى يتمكنوا من زيارتهم. احنا نحترم أشقائنا في العراق ونأمل منهم أن يتعاونوا معنا في سرعة إنجاز هذه الاتفاقية، وعلى تواصل معهم برغم كل الآلام التي تسببت لأسرة الأزوي. بالنسبة لمسألة هي حدثت، أظن فيديو كان على الفيسبوك يتعلق بأحد الأساتذة العراقيين. احنا بالنسبة لنا يعني أعمال الخبرة لدينا قالت أن الجزء الأول من الفيديو صحيح، الجزء الثاني ربما يكون غير صحيح. هذا معناها أن الرجل بالنسبة لنا كسلطات ليبية أنه ما زال مخطوفا، وهذه جريمة في القانون الليبي، والقانون سينال الذين يخطفون الناس إن عاجلا أو آجلا. ولكن في جميع الأحوال أنا أناشد الخاطفين من خلال قنواتكم الكريمة أن يطلقوا سراح هذا الرجل، فهذا رجل بريء لا علاقة له بالأمر. اختطاف ناس شيء يتنافى مع القيم الإسلامية، يتنافى مع قيم المجتمع الليبي، يتنافى مع أخلاقنا، وأنا على يقين أن الخاطفين سيطلقون سراح الرجل قريبا ليلتحق بأسرته. ولكن في جميع الأحوال الباب مفتوح لجميع الاحتمالات. نحن نحاول أن نصل إلى الخاطفين عن طريق المحادثات، عن طريق التوسط، عن طريق القانوني، لأن حياة هذا الرجل تهم الجميع وتهم ليبيا، وهو ضيف على ليبيا، وبالتالي لا بد أن نبذل كل ما نستطيع لكي نحل هذه الإشكالية إن شاء الله، ونتعامل أيضا مع أولادنا اللي موجودين في العراق لكي يعودوا إلى ليبيا يقضوا محكوميتهم ويعودوا ناس أسوياء إن شاء الله يشاركون في بناء ليبيا الجديدة، لأننا ننظر لهم كضحايا من ضحايا النظام السابق اللي زج بهم في مازج. بارك الله فيكم. السؤال قبل الأخير. أوكي. بداية هل تضمنت بنود هذه الاتفاقية تدريب أي من قوات الجيش الليبية على الأراضي الأمريكية؟ أيضا بخصوص أبو أنس الليبي المواطن الرجيعي، يعني المحاكمة القادمة في 12 من شهر ديسمبر، فهل يوجد أي وفد رسمي من الدولة الليبية سيحضر هذه المحاكمة؟ للسيدة السفيره الأمريكية، كان قد طلب السيد رئيس الوزراء من السيدة شيرمان في جون أن يتم تسهيل المعاملات لدراسة الشباب الليبيين في الولايات المتحدة. هل نظرتم من جانبكم بهذا الطلب في بنود الاتفاقية؟ You go first this time, at least. Okay, which part do you want me to answer? I'm not sure I understood your the third one is the question about that the Prime Minister has asked for facilitation of visas. Visas, I mean, but we're going to, the facilities. Yes. You gave me the easy one. I thought I was going to get to answer the other one. Okay, fine. On the facilitation of visas, for us it quite simply and unfortunately is a matter of physical capacity and security right now. We're in the process of constructing our facility at the embassy compound. There have been a series of delays related whether to weather, like we had this week, or to security situations where either the
workers' ability to get to work has been impacted, or the ability to get materials in has been impacted. But, and I'm almost afraid now to give a date certain on this because we had hoped to open in February. I'm hoping we can open in March, but I'm afraid to promise anything. But I look forward, as I've said before, to receiving complaints about visa applications from Libyan nationals that we're not able to process them quickly enough. I would like to say that we have seen since 2007 or 2008, last year we issued something like over 1,800 visas, I believe, which is an increase in over 800% in our visa rate. And we look forward to that exchange because we think it's extremely important in building capacity in Libya as well. We want to see Libyans in the United States going to school, going for professional training, and coming home and building your country with that. We look forward to that. Thank you. Thank you. بالنسبة للجزء الأول من سؤالك، احنا ما وقعناه اليوم ليس اتفاقية، هو إعلان نوايا سيندرج تحته برنامج تعاون. احنا لدينا الآن برنامج كبير للتعاون مع الولايات المتحدة، ولكن هذه الاتفاقية تخص وزارة العدل وتخص المسائل العدلية ولا علاقة لها ببناء الجيش أو تدريب الجيش. تلك اتفاقية أخرى ليس إعلان النوايا الذي وقعناه اليوم. ما هو الجزء الثاني من سؤالك؟ أيوة، بالنسبة لقضية السيد نزيه الرجاعي، هذه القضية احنا نتابعها في الولايات المتحدة. الشؤون القنصلية أيضا، وأشكرها مرة أخرى، يعني تتابع قضيته عن قرب. عينا له محامين من أفضل المحامين المعروفين في هذا المجال في الولايات المتحدة، وهو على تواصل معقول مع أسرته وحالته الصحية تحت المنظار، والتقارير التي تأتي إلينا كلها تقارير إيجابية عن مسألة المعاملة. بالنسبة لنا، وأعتقد أن هذا الأمر أيضا بالنسبة للقانون في الولايات المتحدة، أن المتهم بريء إلى أن تثبت إدانته. فهذا الشخص بالنسبة لنا بريء إلى أن تثبت إدانته. احنا بالنسبة لنا نثق في القضاء الأمريكي، هذا بغض النظر عن وصف الواقعة في ليبيا. يعني الواقعة في ليبيا القانون الليبي لم يكن ليسمح بها، ولكن هذا ما وقع وفقا للقانون الأمريكي. المتهم الآن أمام العدالة الأمريكية، وأكرر نحن نثق في القضاء الأمريكي. القضاء الأمريكي مؤسسة عريقة، ونعتقد أن المعني سيحصل على محاكمة عادلة ولديه كل الضمانات، وهذا ما سنراقبه دائما. ونحن نتواصل باستمرار مع السلطات المعنية في الولايات المتحدة من خلال المحامي المعين ومن خلال الشؤون القنصلية التي زارت المتهم عدة مرات وتم تزويده ببعض الأشياء التي طلبها هو. ونحن ننتظر كيف ستأخذ العدالة مجراها، لكن ليبيا لا تتخلى عن مواطنيها إن شاء الله. This is the last question, sir. Just a question for both of you. I don't know if you can answer this, but you talked about Abounawas already. Whether there was any evidence that's come up in investigations that he was still actively involved in militancy here in Libya. That's a question for both of you. And since I have you here, Ambassador, could you just give us a few more details about the training that you are going to, the FBI is going to be offering to Libya, and give us a little bit more of an update on how training is going in general. In other nations have complained there's been delays, there's been a kind of lack of leadership on the part of the Libyans. Can you just give us an update on where you see the US training programs going at the moment? بالنسبة للسؤال الأول، نحن ليس لدينا أي معلومات كوزارة عدل الآن عن أي تحقيقات تجري مع السيد الرجاعي. بالنسبة للتحقيقات المحلية هي في يد السيد النائب العام، والقانون يمنعني من الحديث عن التحقيقات، لأن التحقيق الجنائي في القانون الليبي
تحقيق سري.